عامل المحل. شوف ترجع لي فلوس صغيرة على الاقل. الواحد ينجم يمشي ويتحرك. كما مش هم متكلمين على الشباب اللي فهمني مشى فهمني خد السارق كذا، هم على الاقل فهمني نعملوا حل لارواحنا. ان شاء الله الجمعية فهمني الاخرى يقفوا معاه فهمني. بارك الله فيك. تحكي كيما ولي من الاولياء نتاع الصغار اللي هزهم شوف جهاد. لا مش جهاد، مش ما الله اعلم. بدي هم يحطوا جهاد ومش جهاد، ما نسميهش جهاد انا. مش هذه الناس مغررين بهم، الناس مش يهزوهم محرقة تاع نار. ولدك انت في بالك بيه معناها؟ ما في باليش بيه. انا ولدي في باليش بيه. يقرا قداه؟ انا يقرا في ال droit هذا. انا ولدي لاباس عليه. سامحني entre parenthèses، شنو؟ راديو سليانة وجريدة جديد. ايوه. حابين باش نوصلوا نقولوا كأداة جينا. ولا بارك الله فيك. ولدي يقرا لاباس عليه، يقرا مستير، ما عندوش حتى ما ينتمي حتى شيء. كان السنة يقرا. السنة الأولى. بالتكنولوجيا المعلومات مستير. يعني زاد. ما تجاوب من السلطات معناها مش مشكل. يا بنيتي كون جات تجاوب من السلطات تسرحت الثنية. السلطات تو نجيب، تو نشوف، تو نجيب، تو نشوف، تو نجيب الى متى؟ ما دام السفارة مقطوعة بنيتي. معناها طالبوا برجع السفير. طلبوا برجوع السفير وطلبوا برجوع اولادنا كلها، التوانسة كل في السجون الكل. اول على خطا ومش على خطا، انا نطالب بولادنا الكل يروحوا. او حتى بحكمهم في تونس. كيف خرجوا من الحدود؟ خرجوا من الحدود مجموعة الله اعلم. هذه ناس تبيع وتشري في الغلم وتبيع في العباد. ما نجم. ناس خرجوا. شباب صغير شنو شباب صغير؟ شباب صغير اثر عليه. شباب صغير سامحوني في قاعدة يقولوا مش نعملوا قاعدة يقولوا والله يبارك. مش باش يركز يقول لا حتى نشاور امي ولا نشاور بابا ولا نلوح عليه اخويا وغد تصير لي مشكلة، انسان نظيف نقرا روحي مثقف لاباس عليه. بارك الله عليه تكنولوجيا المعلومات. مش اول عام جبت في الباك اول عام جبت 19.75. شنو ندائك للسلطة معناها؟ انا ندائي السلطة يرجعونا اولادنا، ندائي السلطة تقف معنا، كسلطه تقف معنا. كسلطه سواء مهما تكون السلطة، اعلى هرم في السلطة. اعلى هرم في السلطة يوقف معنا. اول السلطة كرئيس دولة، كوزير الاول، كوزير الداخلية، كوزير الاعلام، كوزير الشؤون الدينية، كوزير كل اعلى سلطة في البلاد تقف معنا. يرجعونا اولادنا. تنصح الاولياء الاخرين؟ الاولياء الاخرين ننصح الاولياء الاخرين يقفوا مع اولادهم ويرجعوا اولادهم ويحاولوا كيفاش، والمازال في ثنيه ينصح ولده يقول له لو عليك ما تقول اي مشكلة، اي ثنيه حتى كيفاش ثنيه تمشي بها سيدي بوزيد يقول ما تمشيش له. والجامعات كل ماذا بيا انا ننصح الاولياء كل. بارك الله فيك. سمح.